واضح سيدي، شكرا لك على هذا التدخل. معنا أيضا ضيف آخر بخصوص هذا الموضوع. مرحبا بك سيدي. السلام عليكم. نلاحظ يعني هذا العمل الذي يعد إرهابيا لدى البعض ضد المجتمع التونسي، تشكيل جماعة مسلحة في أعلى قمة ربما في تونس، قمة الشعاب بمحافظة القصرين، كانت تخطط وتجهز للقيام بعمليات نوعية ومعسكرات تدريب في تونس خاصة بتنظيم القاعدة في المغرب الإسلامي. هذا ما صرح به وزير الداخلية. هل تنظرون فعلا إلى وجود خطر إرهابي على تونس مستقبلا؟ انا واحد من الناس ما ننظرش انه فما خطر ارهابي على تونس كومبليتمون. بالعكس احنا فرحنا كي واحد من الناس كما الشباب فرحت ان كان مش تصير عندنا قاعده في تونس، وحاجه باهيه انهم يعني يكونوا تمركزوا انهم يكونوا ناس دي كادر وكل شيء ويبعثوهم للجهاد في سبيل الله. بوركوا با علاش لا. انا متفائل بهم، لكن مش عارف فما ناس ما يحبوش الجهاد في سبيل الله، يحبوا يموتوا مش عارف كيفاش. انا ماذا بينا واحد ما يجيش بفلوسه ويجاهد بصحته بانفسنا. وهذه يعني مازالت هي مش قاعده، لكن مازالوا يبنوا، مازالوا يعملوا في مركز التدريب وكل شيء. ويعني وتمت محاوله كل شيء وشدوهم ومش عارف شنو والابحاث ومش عارف. هذه العمليات قد تكون ايضا ضد التونسيين في هذا البلد، يعني لا تكتفي فقط بارسالهم الى الدول الاخرى، وهذا امر غير مشروع على ما اعتقد. يعني بالنسبه للتونسيين يعني احنا كنا يقول لك مسلمين، احنا اذا كان الانسان مسلم تلقاه فرحان، اما الانسان تلقاه مش مسلم هو اللي مش فرحان، لانه هو ضد الدين. خاطر هما فما ناس برشا ضد الثوره وضد الدين وكل شيء، ما يحبوش الاشياء هذه. هي موجوده هي في القاعده هذه بتاع المغرب العربي، موجوده في موريتانيا، موجوده في مالي، موجوده في الجزائر، وعندها سنين الله، وحتى حد ما تشكى منه، والناس الكل عايشه لاباس. ولكن هذه الجماعات تريد ان تفرض يعني منهجا معينا او رايا معينا او ما يعتبرون دينا معينا بالقوه، بالعنف، بقوه السلاح على المجتمع باكمله. لا ما نظنش كان هم يجيو يحبوا باش يسيطروا على المجتمع الكل كل شيء، لخاطر هم منهجه ومبرمجه وفما اشياء كذا، لكن البعض مش للتوانس الكل. اخي احنا التوانس الكل يعني ضد كما نقولوا على ضد الدين وضد كل شيء. لا ما نظنش، فما نسبة قليلة اللي مازالت هي تحب تفتن وتشتعل في النار وكل شيء، وما تحبش البلاد بالشركة. يعني هذوما يعني كي يجيو على الأقل لرد على الناس هذوكم. يعني أنت تبرر ما حصل في محافظة القصرين؟ لا نبرر أنا، وأنا ما قلت لك أنا متفائل وفرحان إنهم أنا في بالي حبيت يعني باش يكملوا يواصلوا على الأقل عندنا قاعدة كيوه الناس. حتى بالغرب يهابوني والله احنا ما عندنا شيء تونس بريسك فيه. قاعدة عندنا شيء. أربع كعبات كنا واحد يخليهم على الأقل دوكم وخليت مركزوا عنا وأخوي يعملوا لنا حتى اشتر قاعدة مش. لكن في تهديد للوضع الأمني في تونس، يعني أنت طالب بإنشاء تنظيم القاعدة في تونس، هكذا هذا يهدد الوضع في تونس خاصة في ظل الانفلات الحاصل بعد الثورة. يعني الأمن هم بطبيعتهم من قبل كانوا في كل حاجة ديما كونتر الأشياء هذه. العهد البائد وكل شيء كانوا ضد الأشياء هذه وكل شيء، لكن تويك اللي حصل تو في ليبيا والسلاح هذا اللي جاء وكل شيء، ما نظنش كان شهادة الأمن الكل. هم بعض الناس، علاش قلت لك مش الكل، هم بعض الناس اللي عندهم عليهم دراية وعندهم عليهم كل شيء ويحبوا هم يعملوا تصفية حسابات وكهو. في نفس الوقت لكن مش تكون قائمة هذيك، اللي يحب الجهاد يتفضل مرحبا، واللي ما يحبش هو على روحه. على كل شكر لك على هذا التدخل يعني والفكرة المهمة. يطالب بإنشاء تنظيم قاعدة في تونس. على كل المطالب تختلف في تونس اليوم بعد الثورة. معنا ضيف آخر. مرحبا بك سيدي. يعني الضيف الذي سبقك كان يطالب بإنشاء فرع لتنظيم القاعدة في تونس، يعني مراكز لإطلاق المجاهدين، وأيضا كصورة يمكن أن تجعل تونس مهابة